مسكينة هي المرأة بخلق رسولنا الكريم من حلم وصبر ورأفة ورحمة، وبالحكمة والموعظة الحسنة صقل أخلاق أصحابه وزوجاته وغرس التوحيد في قلوبهم. وما لبث إلا أن تأثر بسنته أهل الأرض من كل صوب، فدخلت الشعوب في دين الله أفواجاً. وهذه كلمة تذكر بأخلاق خير البرية وأثرها في نفوس العرب والعجم، حتى أصل بك أيها الرجل الذي اخترت طريق الزواج بحكمة، فبأخلاقك الرفيعة وجدت من أسرت عيناك واقتنع بها فؤادك، وأشبعت غرائزك بحلال، فدق قلبك فرحاً، فحصل القبول، ولم يكن إلا ثمرة لكرم أخلاقك وأدب طلبك وأصالة دينك، حتى وافق أهلها أن يسلموها إليك طائعين، وهم مطمئنون إلى رجل صالح يخاف الله في ابنتهم قرة أعينهم التي ربوها سنين في حضن العز والكرامة، أم حملتها 9 أشهر، وأب أنفق الغالي والنفيس لترتسم السعادة على وجهها، فقدموها لك بكل شرف، ينتظرون منك صونها وإكرامها كما أكرموها. فإذا هي تسلم إليك في ليالي الأفراح، والمعازيم ترقص، والأطفال تلعب، والأم بين هم وفرح، قلب يتمزق ودمع على الخدود يذرف، فتنطلق بها إلى عش الزوجية، وقلبها يخفق خوفاً من مصير مجهول، لكنها تؤاسي نفسها بأنها ستعيش في كرامة. ولكن الأيام تمر، فإذا بكل منكما يكتشف الآخر سلبيات وإيجابيات، عادات وطباع، فتنقلب الحياة من سعادة واهمة إلى شقاء واقع، وتنقلب حياة المرأة المسكينة من جنة خضراء إلى صحراء قاحلة، فيصير العش الذي حلمت به قفصاً مظلماً، سجانه رجل تحت رحمته تعيش، متى شاء أطعمها ومتى شاء جوعها. فإذا بالرجل يرجع ذكراً جاهلياً، فتنقل المرأة سلعة بين يدي أب أو أخ أو زوج، لا تلقى إلا الهوان، ولا ترى إلا للمتعة والولادة، فيصير الذكر مصدر عز، والبنت تكاد تودى في التراب، عقلية مقفرة لا تسمح بالفكر السوي، ولا ترجو من الحياة إلا التمتع والتسلط. يا كريم الفطرة، أليس في شرف تكريم الله لك بأحسن صورة وتنزيل كتابه لتعيش بالحلال والحرام ما يجعلك فارقاً بين الإنسان والحيوان؟ ليس لك أن تهين من كرمه الله، ولا أن تحرم ما أحله، أو تحل ما حرمه دين أنت عن جوهره بعيد. ليس لك أن تتدخل في مملكتها بعد أن وظفك الله للتكسب خارج البيت. حريتها حق أقره الله، فلم تحبسها بينما تملأ مجالس السمر ضحكاً؟ ولم تدعي التمسك بالدين وأنت تشجعها على التبرج والاختلاط؟ أتخالف حديث المصطفى: لا هجرة فوق 3 أيام، ثم تهاجرها أسابيع، فتتركها وحيدة في بيت مليء بالأرواح، قلبها مجروح ودمعها مكبوت؟ أتظن تقلباتك المزاجية ستجلب السكينة؟ أتستغل ضعفها أو صغر بيت أهلها لتهينها؟ ليكن بديهاً عندك، الحياة الزوجية مسؤولية عظيمة تسأل عنها يوم القيامة. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ليست المسؤولية في الملبس والخروج فحسب، بل في حسن المعاشرة والعشرة بالمعروف، فإما إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. واعلم أن مرآة معاملتك لزوجتك تعكس حالك الحقيقية، فإن كنت جزوعاً انطبع ذلك في أولادك، وإن كنت متسلطاً توارثت أجيالك الظلم. فطيب صفحات ماضيك السوداء، وافتتح صفحة جديدة بيضاء. لا تنبش الماضي، وليكن المستقبل مشدوداً إلى أمل العيش تحت ظل زوجتك ووجودها. فالحياة الزوجية وئام وصبر، تفاهم وتضحية، ليست معركة بين غالب ومغلوب، ولا سيفاً بيد جاهل. اتق الله في نفسك وزوجك، فباتباع كتاب الله وسنة رسوله تحظى بالفلاح. وتذكر: خيركم خيركم لأهله، وأنا خيركم لأهلي.